ميزامي السلام عليكم، كي دايرين؟ صافا لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم فيديو ديالي في احسن الظروف والاحوال. اليوم غادي نهضروا على واحد القضيه اردنيه، وقبل ما ندخلوا القضيه ما تنساوش تلايكيو ليا لا فيديو، تبارطاجيوها مع صحابكم وحبابكم، وتابوناو عندي في لاشين باش يوصلكم الجديد، وخليو لي دي كومونتير زوينين بحالكم. القضيه ديالنا غادي تبدا من عند هاد البنت اللي اختفت سنه 2011 في الاردن، وراجلها كيمشي يتقدم بلاغ عند الشرطه، كيقول لهم راه مرتي خرجات الصباح ما رجعتش. الشرطه كتقول ليه خصنا حتى دوز 48 ساعات كان نقدروا نتحركوا ونعتبروها حاله اختفاء، ولكن كدوز 28 يوم عاد كيتم العثور على البنت جثه هامده في واحد البرميل كبير ديال الماء في واحد السطح. شكون هو المجرم؟ شنو هما ظروف وملابسات هذه الجريمة؟ جيبوا شي حاجة تشربوها وجيو تصنتوا مزيان شنو وقع في هذه القضية. سنة 2011 في مدينة جريش الأردنية، واحد السيد كيتلاقى مع واحد مول العمارة على أساس أنهم يسينيو كونطرا ديال الكرا ديال واحد البيرو في هذيك العمارة. هذيك العمارة فيها بزاف ديال البيروات ديال الأطباء، ديال الأساتذة، ديال المهندسين، المهم هي ديال الكرا. المهم بعد ما كيسالي المهندس المسائل الإدارية مع مول العمارة، كيتسلم البيرو ديالو وكيبدا باش كيدخل الأثاث وكيدخل البيروات، تيعلق لي طابلو، المهم باش تبدا الخدمة. ملي سالا السيد انستالا كاع الماتريال ديالو، الغد ليه كان محتاج البارابول في السطح. عيط لواحد المعلم قال ليه اودي طلع تقاد لي البارابول في السطح. فعلا داك المعلم طلع للسطح باش يقاد البارابول، ولكن كيتفاجئ كيلقى بلي الباب ديال السطح مسدود بواحد السلسله كبيره واحد القفل. كيعاود يهبط عند المهندس كيقول ليه راه السطح مسدود. هذاك المهندس كيقول ليه تسنى نعيط على مول العماره باش يجي يحلوا لينا. فعلا ملي كيعيط على مول العماره كيقول لها ودي راه بيزاغ، انا ما كنصدش السطح. كما كتشوف راه كاين بزاف ديال البيروات تما كنخليه محلول على اساس اللي بغى يطلع للسطح ولا اللي عنده شي حاجه يلقى الباب محلول. وانا ما فهمتش شكون اللي سادو. قال لي عرفتي اش غادي دير؟ غادي تهرس هذاك القفل وغتحيد هذيك السلسله وغادي تخلي المعلم يدخل باش يقضي غرضو. فعلا داكشي اللي دار، حرسوا هذيك السلسله، حيدوا داك القفل، هو يدخل المعلم باش يقاد البارابول، ولكن كيلقى السطح موسخ فيه بزاف ديال الزباله، وكاين واحد البرميل كبير تما تاع الماء، وكيشم واحد الريحه ماشي هي هذيك، واحد الريحه قاصحه وخانزه بحال ديال شي جيفه حاشاكم. المهم السيد ملي جا يطل كيلقى جثة ديال واحد البنت كاينة في واحد البلاستيكة وسط من الماء في هذاك البرميل. السيد دخل عبط كيجري عند مولشي قال ليه راه كاينة جريمة قتل الفوق، راه واحد البنت دايرينها في واحد البلاستيكة كبيرة وخاشينها وسط داك البرميل. ديك الساعة داك الانجينيور اتصل بالبوليس اللي حضروا في ساعتها وجات معاهم الشرطة العلمية والتقنية. الشرطة كيخرجوا هذيك الجثة من البرميل وكيلقاو بأنها فعلا هي جثة لواحد البنت تقريبا في الثلاثينات من العمر ديالها، وباقا لابسة حوايجها وما غتكونش ماتت بشي مدة كبيرة هذه، لأن يلاه بدات التحلل. وكيلقاو واحد المادة دايرة بها بحال مادة لزجة. والصدمة أنهم فاش حللوا هذيك المادة لقاوها مادة لاسيد. يعني البنت شي حد خوا عليها لاسيد ومسكينة، لقاو بأن سبب الموت ديالها هو صدمة عصبية من كثرة الألم وداك الحريق مسكينة ديال ديك المادة. شكون اللي دار في هاد البنت هاد الفعلة هادي؟ وشكون اللي قتلها بهاد الطريقة الخايبة بزاف؟ وشكون اللي لحف داك البرميل وخوا عليها لاسيد وعذبها مسكينة بديك الطريقة حتى ماتت؟ باش نعرفوا مزيان شنو وقع غادي نرجعوا شوية للور، وغادي نبداو من عند واحد الطالب أردني سميتو طارق الشريف. هاد الطالب هذا كان كيقرا مزيان وقرر انه غادي يمشي لسوريا لجامعة دمشق باش يكمل قرايته، والتخصص اللي غادي يدير هو طب الاسنان. فعلا تقبل في هذيك الجامعة وكمل قرايته تماك، وكان من المتفوقين جدا. وهو تيقرا في ديك الجامعة كان تعرف على واحد البنت. هذيك البنت سميتها رانيا، وكانت حتى هي أردنية وجات كتقرا حتى هي دايرة التخصص ديال الطب في جامعة دمشق السورية. من بعد ما تعارفوا تلقاو واحد التوافق بيناتهم ولاو تيبغيو بعضياتهم.
واتفقوا على أساس أنهم ملي كملوا قرايتهم غادي يتزوجوا. وفعلا ملي سنوات الدراسة ديال طارق وديال رانيا رجعوا للأردن وتزوجوا في سنة 1998. ومن بعد ما تزوج طارق ورانيا، رانيا خرج لها التعيين في وزارة الصحة في الأردن، ولكن طارق خرجت ليه كونطرا ديال الخدمة في السعودية. فعلا هز مرتو مشى للسعودية، ولكن ما دوش تما بزاف، جلس تقريبا شي 6 شهور. من بعد رجع للأردن على أساس أنه غادي يفتح عيادة، يعني كابيني دونتيست في بلادو الأردن ويجلس حدا عائلته. وهذا الشيء اللي كان طارق غير دخل الأردن قلب على واحد العمارة لقى فيها واحد البيرو، دار في هذاك البيرو كابيني دونتيز ديالو وبدا الخدمة. ومع تبارك الله عليه كيخدم مزيان، دغيا دار الكليان، الناس كتشكرو وكيجيو عنده الناس بزاف. صافي السيد خدام مزيان بخير، عايش هو وعائلته بخير. واحد النهار كتجي عنده واحد البنت انفيرميير كتحط له الدوسي ديالها، قالت له راه كتقلب على ستاج. السيد غير شاف البنت من هنا قبل ليها الدوسي ديالها دغيا من هنا، قال لها من غدا اجي تبداي معانا. فعلا البنت اللي الغد اللي جات بدات معاهم تقريبا دازت شي ايامات، كانت الامور عاديه. واحد النهار كيصيفط واحد الولد كان خدام معاهم في هذاك الكابيني، سخرو قال لي تمشي تجيب لي شي حاجه واحد البلاصه بعيده. المهم داك الطبيب بقى هو وديك البنت في البيرو. الطبيب بدا كيتقرب لهاديك البنت وكيقول لها شي حوايج خارج على اطار ديال الخدمه. البنت صدمات، بقات كت كت ما بغاتش تجاوب، وبقات كتقول لنا الشيطان اش كتقول، انا راه غير ستاجيره عندك، انا جايه نخدم ماشي جايه كنقلب على شي حاجه اخرى. هو واخا كانت كتقول لي هادشي، لا، اشنو دار؟ تعدى عليها بالقوه بالمفهوم اللي نتوما عارفينه. هنا ملي تعدى عليها مشات للدار، عاودت كلشي لعائلتها، وديك الساعه العائله ديالها مشاو حطوا شكايه عند البوليس. الوالدين ديال هاد البنت اللي سميتها ايات مشاو عند البوليس لقاو بلي هاد السيد هذا راه محطوطه ضدو شي 15 شكايه تقريبا من نفس النوع، ولكن حتى شكايه ما كتفعل. علاش؟ لان كان عنده معارف، خصوصا واحد المحافظ كان صاحبه. داكشي علاش السيد داير ما بغا ما مسواقش. ولكن هاد المحافظ هذا مشى نصحو، قال لي شوف راه كثرتي وعيقتي، وهادشي اللي كدير راه يقدر يخرج عليك. عرفتي اش غادي دير؟ غادي تشوف كيفاش تجمع القضيه بينك وبين هاد الناس. فعلا هذاك المحافظ توسط ليه، مشى عند بوات هذيك البنت قال لي شوف حنا ما بغينا لا فضيحه لا حتى شي حاجه، بنتك غادي تتزوج بطارق. الاب في الاول رفض، قال لهم لا انا بغيت حقي، شكون اللي ضمن لي انا الا تزوجات به اليوم ما غاديش يطلقها الغد ليه ويلوحها. المحافظ قال ليه لا، قال ليه لا انا نضمن لك وداكشي. قال ليه لا شوف انا الا بغى بنتي يتزوج بها عندي شرط، هو يكتب لها 25 الف دينار اردنيه كمؤخر الصداق. الاب مسكين كان بغى يحمي غير بنته بهذا المؤخر هذا اللي كان كبير باش طارق ما يطلقهاش. من بعد ما يتزوجوا هو الاب كان غير بغى يضمن لها حقها، ولكن داكشي اللي غادي يوقع مسكينه الايات غادي يشكل صدمه كبيره لعائلتها، حيت البنت غير تزوج بها طارق من بعد ما كان كيشوفها ملكة الجمال في الحرام، ولات كتبان ليه خايبة، ما بقاش باغيها في الحلال وكيتعامل معها خايب، ولات عايشة معاه مسكينة في العذاب وفي الرعب. وكل مرة كيعيط على باها كيقول لي بنتك راه خائنة، بنتك كتخوني، بنتك راه كذا. المهم كيقول فيها كاع الحوايج الخايبين، ومسكينة مشوفة الويل. ما كانش كيصير عليها، كان كيتعامل معاها خايب، مع ان البنت مسكينه محترمه باقا صغيره في العمر. وكان كيعيط على باه كيقول لها انا كبير، هي باقا صغيره، اكيد كتخوني مع الدراري اللي كتقرا معاهم في لافاك وداكشي. المهم مسكينه بغى يجري عليها باي طريقه، وكيدير لها هاد المشاكل باش هي اللي تمشي تطلب الطلاق، باش الا طلبات هي الطلاق هي غتنازل ليه على داك المؤخر اللي كتب ليها. المهم بقات مسكينة معاه في المعاناة حتى لواحد النهار في 2011 كيعيط على باها كيقول ليه واش آيات جات للدار؟ كيقول ليه با لا مازال ما جات. قال لي كيفاش مازال ما جات؟ شي ساعة المكانة تقريبا دابا باش خرجت عندي من البيرو، راه تغدينا انا وياها وداك يوسف داك الولد اللي خدام معاه في البيرو، تغدينا مجموعين وخرجات. قال لي با راه مازال ما وصلات. قال لي لا علاش ما وصلاتش وداكشي؟ قال لي انا غنمشي عند البوليس نديكلاري. قال لي با بلاتي كالمتوا. قال لي كيفاش تمشي عند البوليس ديكلاري؟ السيده راه ساعه المكانه دابا باش قلتي لي راه خرجات.
صافي السيد بقى غير كيجبد ليه البوليس في الهضره، كيقول ليه لا خصني نمشي نديكلاري اختفات كون راه هربات كون راه كذا. المهم الاب ديالها قال ليه لا، انا الشيطره تكون مشات عند شي صاحبتها ولا طرقات شي صاحبتها ولا مشات تقدا لها شي كتاب ولا شي حاجه. المهم بقى تيكالمي فيه الاب، ولكن السيد والو، غير داز ديك 3 السوايع ويمشي عند البوليس. قال لهم راه مرتي مختفيه، كنعيط عليها انا ما كتجاوبنيش، كيتعيطوا عليها دارهم ما كتجاوبهمش، مرتي مختفيه واقع عليها شي حاجه. قالوا لي البوليس شحال هادي هي ما كتجاوبكمش؟ قال لي 3 السوايع. قال لي راه ما يمكنش حنا نديرو محضر اختفاء في 3 السوايع، على الاقل خص تكون دازت 48 ساعه. وفعلا البوليس جلسوا حتى فاتت 48 ساعه عاد داروا المحضر ديال الاختفاء. ومن داك النهار وايات ما كايناش، غبر ليها الاثار. كيقلبوا عليها والديها، ما خلاو فين يسولوا الناس اللي كتعرف، هذوك الطلبه اللي كيقراو معاها، حتى واحد ما شافها. الوحيد اللي شافها واخر واحد شافها هو راجلها، قال لك تغدات معاهم هو وداك الولد اللي سميتو يوسف اللي خدام معاه في البيرو. ولكن الاب ديال ايات رد البال لهداك طارق راجل بنته، باللي ولا حنين ولا تيقلب على مرتو ولا زعما باغي يلقاها. المهم هو تعجب، كيقول واه منين نزل على هذا الحب كامل، هو كان مكرفص ليا على بنتي وكان غير بغى يتجرجها ليا باي طريقه. هنايا الاب بدا كيشك في راجل بنته. هنا الاب من بعد ما شاف التصرفات ديال راجل بنته مشى عند البوليس وحكى لهم القصه ديال البنت ديالو من الاول حتى الاخر، كيفاش شنو وقع لها مع طريق وحتى الاخير. وقال لهم باللي راه كان كيعاملها خايب وكان كيتكرفص عليها، وباللي الاب ديال ايات كيتهموا بانه هو اللي السبب الاول والاخير في اختفاء ديال بنته. البوليس فعلا جابوا طريق عاودوا جابوا طريق استجوبوه، قال لهم واجهوه بالاتهامات ديال الاب. قال لهم ودي لا، راه البنت جات عندي البيرو وتغديت انا وياها وعطيتها الفلوس، وهو السيد راه شاهد اللي خدام معايا في البيرو كان معانا تغدى معانا. فعلا جابوا داك يوسف حتى هو استجوبوه وطلقوا الكلام ديالو مطابق مع ديال طارق راجل البنت. هنا البوليس ملي كاين تطابق بيناتهم في الهضره ما لقاو حتى شي دليل عليهم. ورغم الاتهامات ديال بابات ايات طلقوا راجلها وطلقوا الدري لان ما كاين حتى شي دليل ضدهم. ايات استمرت في الاختفاء لمده 28 يوم، لا حس ولا خبر، ما كاين اللي شافها ولا اللي عرفها فين كاينه. المهم حتى لواحد النهار البوليس غتجيهم اخباريه ان كاينه واحد الجثه ديال واحد البنت مخبيه في واحد البرميل فوق واحد السطح. فعلا البوليس ملي غادي يمشيو لهاديك العماره اللي فيها هذيك الجثه غيلقاوها نفس العماره اللي كاين فيها طارق الطبيب. ملي غادي يهبطوا البنت وغيديروا لها تحاليل غيلقاوها فعلا هي الجثه ديال ايات مسكينه تقتلات ودارت في هذاك البرميل وسط لها السيد وتكرفصات مسكينه حتى ماتت. هنا البوليس غادي يشكو ديريكتومون في الزوج، غادي يمشيو لعندو الكابيني ديالو غيقلبوا عليه ما غاديش يلقاوه، غيلقاو غير داك الولد اللي خدام عنده. غادي يشدوه البوليس غيقولوا ليه شكون اللي قتل ايات ديريكتومون، يعني حيت فاش استجوبوا في الاول كان هو الشاهد الرئيسي بان البنت راه كانت جات غدات معاهم. الدري من كثرة الخلعه وداكشي قال لهم ديريكت راه القاتل هو راجلها طارق. وهنا عاود ليهم بالضبط شنو وقع داك النهار. قال لهم انا جيت للخدمه كما العاده، ملي وصلت ديك الوحده ديال النهار قال لي غير سير خرج الا عندك شي غرض قضيه ما تجيش حتى العشيه. قال لهم ملي وصلت ديك الربعه ديال العشيه انا رجعت للبيرو لقيتو كيجمع شي حاجه كيطلع على السطح وجبد واحد السلسله واحد القفل سد بهم الباب ديال السطح. ملي قلت ليه نعاونك قال لي لا لا خليني انا غادي نطلع هادشي بوحدي. فاش جا عندي قال لي شوف الا جاب الله جاو البوليس عندك وسولوك قالوا لك واش ايات شفتيها قول لهم راه تغدات معانا اليوم انا وياك ومشات خرجت مع ديك الوحده من تما مابقيتش شفتها. صافي هذاك مسكين الخدام ديالو قال لي واخا ودور معاه عطاه فلوس ودور معاه. قال لي عندك تنسى هاد المعلومات اللي قلت لك بالضبط هي اللي غادي تقول للبوليس. من بعد الاعترافات ديال يوسف مشاو ديك الساعه لقاو القبض على الدكتور طارق اللي حتى هو بدوره اعترف لهم ديك الساعه بانه هو اللي دار الجريمه وبانه هو اللي طلع على الفوق وخوى على هذوك داك لاسيت باش تحل الجثه ديالها وتذوب وما يلقاوش ليها الاثار. ولكن الله سبحانه وتعالى كبير والروح عزيزه عند الله.
ولكن القضية ما غاديش توقف غير هنا، الصدمة الكبيرة أنه من بعد ما تشد الطريق وتم البحث في هادوك الشكايات اللي كانوا تقدموا في الأول، كتجي واحد العائلة أخرى كتقول ليهم أودي حنا راه شاكين بان لي طارق هو اللي قتل لينا بنتنا. قال لهم كيفاش؟ شكون هي بنتكم؟ وقالوا ليهم بنتنا سميتها نادية وكانت مجوجة الدكتور طارق وشي 5 سنين هادي وهي مختفية، ما لقيناش ليها الآثار. هو كيقول لنا راه خرجات وهربات، حنايا قلبنا تعينا ومن بعد راه دفعنا لكم الشكاية وما كاين حتى شي رد ليومنا هذا. هنا الشرطة اتجهت لعند يوسف، سولاتو قالت ليه واش كتعرف نادية؟ قال لهم انا كنعرف نادية، راه كانت مرت الطبيب وهو اللي قتلها. وهنا عاود لهم بالضبط شنو وقع داك النهار اللي تم فيه القتل ديال هاد البنت مسكينة هادي شي 5 سنين. قال لهم هذاك المساعد ديالو يوسف، قال ليه واحد النهار عيط عليا الطبيب، انا كنت على برا وعيط عليا، قال لي اجي عندي دابا وكان الصوت ديالو في شكل. فعلا انا مشيت عنده، ولكن غير دخلت للبيرو وانا نلقى الجثه ديال نادية في الارض. قال لي اش هادشي شنو درتي؟ قال ليه مرتي قتلتها صفيتها ليها، غادي تعاوني غتهزها معايا للطوموبيل. قال لك في الاول انا ترددت، من بعد دور معاه بالفلوس صافي هو يهزها معاه، داوها حطوها في الطوموبيل. هزها هو داك الدكتور طارق، هو يديها لحها في واحد البير، هذاك البير كاين في واحد المنطقة قريبة ليهم تماك. من تماك رجع الدكتور هو هذاك المساعد ديالو بحال حتى شي حاجة ما وقعت. ووالديها فاش اختفت بنتهم فعلا تقدموا بشكاية للبوليس، وكانوا كيشكوا فيه لأنه وقع ليها نفس داكشي اللي وقع لآيات. حتى هي جات مسكينة غير بغات تخدم عنده في البيرو، صدق مكرفس عليها ومعدي عليها، والعائلة ديالها مشات تقدمت بشكاية للبوليس. ولكن هو قال لهم أنا غادي نتزوج بها باش نجمعوا هاد الفضيحة. فعلا تزوج بها وداز تقريبا غير شي أسابيع. من بعد العائلة ديال نادية كيتلقاو واحد الميساج من التليفون ديال بنتهم كتقول ليهم أنا راه تعرفت على واحد الشاب من العراق وراه غادي نمشي نهرب أنا وياه، ما تقلبوش عليا، أنا راه غادي نهرب أنا وياه. من بعد العائلة ما تيقاتش داك الشي، هي فاش قدمت الشكاية واللي ليومنا هذا مازال ما تلقاو عليها حتى شي جواب، حتى شافوا الأخبار في التلفازة ديال هاد الطبيب طارق بأنه هو اللي قتل مرتو، عاد عاودوا تقدموا بشكاية أخرى للبوليس اللي أكد ليهم فعلا أنه قتل بنتهم ولحها في البير. والمفاجأة الكبيرة هو أن داك البير كاين في واحد الدار قديمة ديال عائلة نادية مسكينة، حيت هو كان عارف بلي ساروت عندها في الصاك. فعلا مسكينه ملي لاحوها تماك ولاحوا ليها كاع حوايجها وداك الشيء، حتى شي حد ما شك انها تقدر تكون الجثه ديالها تما. المهم بعد ما تم القبض على الدكتور طارق الشريف والاعترافات ديالو تفصيليه على هاد الجرائم اللي دار بجوج، تحكم عليه بالاعدام، والمساعد ديالو تحكم عليه بالمؤبد لانه هو اللي ساعدو في جريمتين بجوج. الغريب في الامر ان الزوجه ديالو قالت بلي هي كانت على علم بالزيجات بجوج ديال راجلها الاولين، وبانها في الاول طلع ليها الدم ولكن من بعد تقبلت، حيت قال لها انا كيعجبوني البنات الرقاقات. مرتو واقيلا مسكينه كانت غليظه والله اعلم. المهم على اساس انه هو شاروخ، راه شفتوا التصويره ديالو. وقالت بانها ما متيقاش اصلا دوك الاتهامات كلهم اللي موجهين راجلها، بانه كان كيتعامل معها مزيان وكيعامل ولدو مزيان وكان عاش معاه فتره كبيره، ما عمرها شافت منه شي حاجه ولا مثلا يعنفها ولا يكون السلوك ديالو زعما شي سلوك اللي ماشي نورمال، وبانهم كانوا مرتاحين ماديا ومعنويا، يعني كانوا كيعيشوا السعاده. المهم القصه ديالي كتنتهي هنا، نتمنى نكون خفيفه ظريفه عليكم، وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم، خليو لي لايك واعطيوني الراي ديالكم في القضيه، وتابوناو عندي باش يوصلكم الجديد. تهلاو ليا في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في قضيه جديده. باي باي.